المنتخب الجزائري تألق البارحة قدام، وشفنا كومان مدرب كيفاش يعني ما كانش يتصور انه باش يخسر المباراة. شفناه كيفاش يعني قعد على البنك متأثر بعد الهزيمة. دونك نحكيو على المقابلات. تفضل وليد. كما قلت المنتخب الجزائري فاز على المنتخب الهولندي هدف ل0 بحضور 41,000 متفرج. مدرب الجزائر قام ب8 تغييرات في المباراة. مدرب هولندا كومان 11 تغيير تقريبا تشكيلة في كل شوط. الأفضلية في المباراة كاملة لهولندا في نسبة امتلاك الكرة، في التمريرات، في الركنيات، في التصويبات، كلها كانت لهولندا. لكن المنتخب الجزائري فاز. تألق حارس الجزائر زيدان 6 تصديات وتحصل على أعلى عدد في 22 ملاعب 8.9 على 10. ممتاز جدا البارح حارس منتخب الجزائري. الجزائر نذكروا باش يواجه الأرجنتين، النمسا والأردن. هولندا باش تواجه اليابان، السويد وتونس. واضح. دونك هذه الانتصار البارح. بكم تعلقوا لي على الانتصار البارح، يعني فوز المنتخب الجزائري. كيف شفتوا سي توفيق؟ تفضل. والله شوف، شفنا منتخب بصراحه هو داسو. انا لعب الند للند مع المنتخب الهولندي، وحذاري للغرور كما قالت الغنية، ردوا بالكم الغرور، لانه المباريات الوديه مجعوله. مش الواحد معنا كومان والمنتخب الهولندي جرب يمكن زوز تشكيلات، ولكن المنتخب الجزائري بصراحه معناها قدم مستوى ممتاز اللي يخليك على الاقل تطمح مش تشوف المنتخب الجزائري يلعب الند للند، لانه المنتخب الجزائري في المجموعه بتاع المنتخب البلجيكي. وعلاش هولندا خذات الجزائر كوم سبارينغ بارتنير، لانه زاد كيف يقرب المنتخب التونسي. فالناس الكل تفكر انه طريقه اللعب مختلفه، اللاعبين زاد كيف، ولكن الحاجه الباهيه سقوط، يعني نعتبره سقوط تاريخي للمنتخب الهولندي ضد الجزائر في عقر دارهم. ان شاء الله المنتخب الجزائري فرحنا ويمشي البعيد في كاس العالم. فما تغيير ظهر، فما تغيير. تو الناس الكل مستغرب بونجاح شبيه مش موجود. لا ما عيطلوش جمله. ما عيطلوش جمله. بونجاح ما عيطلوش، وقال انه اللاعب هذا لاسباب داخليه. يقول انه في كاس قاعد يعمل له في شويه خلافات داخل كاس افريقيا في المغرب. شاف الكومبورتمون تاعو مالغري كو بغداد اللي كابابل يمشي يعاون ويقف مع، ولكن فانا كان جريء المدرب وما فماش لا تدخلات ولا بالوكاله. وهكا تشوف الاداء نتاعهم والاجواء داخل الفريق. ومحرز بصراحه معناها قعد هو اللي يلاقيتو فيه معناها الملاعبيه نتاع الصغار هذوما، ومن جيل اللي عندهم جيل جديد ما شاء الله برشا يلعبوا، الاغلبيه براسك يلعبوا لبرا في اوروبا. فاعتقد ان المنتخب الجزائري في الطريق السوي، ونتمنى له ان شاء الله النجاح. عندك تعليق؟ ما كاش خلينا ناخذ معك. لا المنتخب الجزائري الجرين تو القليب اللي نعرفوها في المنتخب الجزائري ريناها ضد هولندا، وهذه معناها حاجه باهيه برشا في المنتخب الجزائري. ما عادش يحب المنتخب الجزائري اللي نجم بالضبط يشارك، يحب يمشي برشا. وتعرفوا علاش؟ معناها فريق يقول كان عندي تاريخ يلزم، وانا نقول لهم برافو. ان شاء الله يكملوا كيك، وان شاء الله نشوفوا بالطبيعه منتخبنا الوطني في منتخب هولندا اللي البارح عمل ماتش ودي مع الجزائر، والجزائر ربح بهدف حاج موسى، هدف رائع. وليد صحيح، انا حتى شفت المباراه، يعني الحقيقه ماهوش روبير، خلينا نكونوا واضحين. يعني انا باش نحكي كوم تكنيسيان، ماهوش روبير. علاش ماهوش روبير؟ البارح شفنا يعني في ماتش اميكال كومان يعني عمل 11 تغيير، يعني بريسك ايكيب لعبت وبعد دخلت ايكيب اخرى، لكن كان ثم تنسيق وثم جيستيون باهي. يعني في الدقيقه 60 في الميتون دخل 4 ملاعبيه ومعهم حارس، في الدقيقه 65 كيف يعني كأنه عنده برنامج يحضر فيه للمستقبل. ما يمنعش اللي المنتخب الجزائري كان ممتاز وممتاز جدا. والحقيقه يعني حتى كوما نحكي على المنتخب الجزائري، شوف كي تشوف المنتخب الهولندي، انا نقول برافو للمنتخب التونسي اللي عمل مباراه وديه ضد المنتخب الاوتريش. علاش؟ لانه انا كي شفت نفس البروفيل يعني بتاع المنتخب الاوتريش والمنتخب الهولندي. المنتخب الهولندي نعرفوا المدرسه الهولنديه خاصه كومان، فك الكونسيرفاسيون دو توش، لكن ثم حاجه ريتها البارح باش تقلق برشا المنتخب التونسي، اللي هي شونجمون دو ريتم في 30 متر الاخرى اللي قاعد يعمل فيها المنتخب الهولندي.
البارح شنية باش امتاز يمكن وباش قلق المنتخب الجزائري المنتخب الهولندي، يعني ثم سوبريوريتي نيميريك في الترانزيسيون اوفونسيف، وقت يصير يعني التنقل من الدفاع للهجوم نلقاو 4-5 لاعبين من المنتخب الجزائري في الهجوم. بار كونتر تونس كونتر لوتريش في الترانزيسيون اوفونسيف يعني نلقاو شواط وحده، حنباع لوحده. هذا اللي يقلق شوي. يمكن كان نخدموا على السوبريوريتي نيميريك في الترانزيسيون اوفونسيف، خاطر جينيرالمون هذاك باش نعملوا نحن، باش نعملوا بلوك ميديم، باش نعملوا على الترانزيسيون لازم تكون موجه ونعرفوا نحن الطريقه والاسلوب. البارح الطريقه نتاع المنتخب الهولندي لعب في اوقات 4-2-3-1 والعب 4-3-3. الشوط الثاني يمكن من دقيقه 65 لعب 3-4-3، يعني غير في الطريقه الاسلوب. عجبني البارح مثلا المنتخب الهولندي في الكونتر بريس، وقت اللي يخسر الكره في اي زون في الملعب كسوا القدام ولا في الشطر تيران نتاعو، قاعد يبريس يعمل في الكونتر بريس يعاود يسترجع الكره. الشيء يمكن نعاود نقول اللي يقلق شويه واللي يعني يعجبني فيه البارح المنتخب الهولندي هو الشونجمون دريتم، يعني سريعين جدا في ال 30 متر الاخرى، خاصه بالينسلتوش وبالدوتوش. وحظ اوفر الحقيقه المنتخب التونسي باش تكون مقابله صعيبه ضد المنتخب الهولندي، ويزمو يحضر كوم يلفو. نتصور ان البارح راهو شافوا المباراه ولا باش يصير فيزيوناج، ان شاء الله ربي معاه. هيثم 8.9 تنقيط حارس المرمى الجزائري زيدان لوكا. اي معناه هذا معناه خاطر نرى انا في 23% من الجماهير التونسيه معناه يمكن الفوز نتاع الجزائر البارح غرهم، ولكن اللي يتفرج في المقابله معناه الحارس هو أبدع، كان ابرز، وحتى الارقام لا تكذب، معناه عاطينه 8.9. حتى الصحافه العالميه البارح كانت 8 تصديات خاطروا لقبوا زيدان وابن الاسطوره زيدان، ولكن الحقيقه اداؤه البارح كان ملفت. لوكا زيدان انهى انسحاب في كاس افريقيا، شفنا ليماج اللي قعدت نتاع التاسف الكبير والالم نتاعو، وعطى ايماج انه هو جزائري معناها كيفاش يقولوا قلبا ودما، وكان معناها لفت الانتباه البارح، لفت الانتباه حتى الصحافه العالميه حكيت على الاداء نتاع الحارس هذا لوكا زيدان. نرجع نقول لك بالكره الجديده، الكره العالميه، التغيير ما بعد 22 على مستوى طريقة لعب المنتخبات والخطط التكتيكية الجديدة، الكاليتي نتاع الرولانس، الاسهام ومساهمة انا تعرف انه سان داونز نعتبر الحارس نتاعها فوق ال 50% من اداء الفريق. كيف شفتوا المنتخب السويسري اللقطة الشهيرة مع الأردن، الحارس المرمى الرولانس بتاعه من 3 لمسات كان ثم الهدف. نوير يعني حارس المرمى حتى الشامخ زاد مهيب ما شاء الله، مهيب مميز. مازلت لازم نشوفه على مستوى الرولانس وعلى مستوى البناء، وانا حبيت نجبد باش نوصل للمنتخب. الحراس نتاعنا يلزموا يخدموا على الطريقه هذه وتدخل في عقليتهم انهم هم اول مهاجمين في وسط اللعبه وفي اول ما يبنيوا الهجمه، اول ما يبنيوا الهجمه. فقط حبيت نحكي لك هاي الميساج هنا، خلينا نقاطعك. شوف خلينا نكونوا واضحين، باش تلعب ضد هولندا وباش تلعب ضد اليابان. انا ناكد لك من هنا المنبر هذا ومن بعد نتقابلوا بعد المباريات هذوم امبوسيبل باش تبني الهجمه. لا وامبوسيبل مش تكون تحكي تقول اني انا مش نحط الحارس كبارتي برونونت في ال في ال في ال في ال في ال يعني في البناء. نكونوا واضحين وكل عاش من عرف قدر. هو الامكانيات نتاعنا ما تسمحناش باش هو وليد. انا ثم تصريحات يعجبوني برشا، كما التصريح النهائي قبل النهائي الندوه الصحفيه نتاع مدرب المغرب الركراكي، قال انا راني مش نعطي الكره للسنغال. انا قال معناها شاهدوا اصبروا، احنا فريق قال نستحقوا كاس افريقيا، ولكن راهو ما نحبكمش تتقلقوا، راني باش نعطي الكره للسنغال. وعطاها فوزي بمزرعة في الفينال. وانا سالته لهنا في البلاتو، سالته قلت هل فوزي معناها التاريخي فوزي اللي ما يتنزلش على الخيار البريسينغ نتاعو، هل مش يعطي؟ وهو نجح فيه الى حد ما. دونك حبيت نقول لك في النهايه انه اولا المقابله ما بين الجزائر وهولندا اللي يتميز فيها الحارس وتأكيد على أهمية الحارس، لكن في المقابل المنتخب الهولندي هذه أول هزيمة لم ينهزم قط
في تصفية المؤهلة لكأس العالم، لم ينهزم طيلة تقريبا عام 14 شهر، عام وشهرين، رغم صحيح ما لعبش مع فرق من الصف الأول في أوروبا، ولكن معناها فريق اللي يملك منفس اللي اللاعب الأوروبي يكاد يكون الوحيد. منفيس ديباي يلعب في كورنثيس، يلعب في البرازيل. دونك تفهم الفريق 14 لاعب من المنتخب الهولندي ينشط في البطوله الانجليزيه في البريمير ليج، زوز في المان سيتي. هو النقاش والحوار باهي، لكن احنا تجاوزنا الوقت تو بدرج. معناها لازمنا نسكروا جوز، ما نجموش نصبوا درجين كما في التليفون. كما في التليفون نصبوا درجين. المخرج من قبل وقف يعمل لي هاي المخرج يخلينا نصبوا له درجين، نصبوا لك درجين. ان شاء الله بالتوفيق للمنتخب الاهم، ونشوفوا كوره. ثاني مبلغ كاسح بصراحه. لازمنا مستثمر، لازمنا مستشهر باش نخلصوه. المهم نحن راهو واخذين على شكون المنتخب اللي ربحناه 4-0 المره كالدوره؟ اليابان 3-0. كيرين نحن عندنا اكسبيريونس مع اليابان، والحقيقه اللي طمع في اليابان. انا مع جماعه 14 مع هولندا اقوى فريق في البول نتاعنا المنتخب اليابان بدون منازع. والله الاسبري اللي قاعده تلعب به المنتخب مباراه النمس. الاسبري انا حسب رايك كان نلعبوا على الجو، ما تعملوش برشا بريسيون اخويا. الجو انا عندي 0 بوان، انا نلعب اللي انا عندي 0 بوان، نجموا نعملوا حاجه ان شاء الله. نرجعوا احنا للسونداج. 728 شخص صوتوا من هو المنافس الذي بامكان المنتخب الفوز عليه. 63% السويد، 23% هولندا، و14% اليابان. انت قلت لي مع جماعه 14% اليابان. الحقيقه فريق معناها ما نجموش نتصور، ان شاء الله نعاودوه الاكسبلوا. اما منتخب ياباني انا تبعته بالكدا على مستوى، شوف القيمه التسويقيه نتاعو، شوف نوعيه اللاعبين، فريق متكامل جدا. معناها تشوف رغم الكراباس نتاع الملاعبيه، ولكن على المستوى الدفاعي فريق معناها الحقيقه صلب، وفي نفس الوقت عنده معناها فريق قادر ينوع في الفنيين، قاعد ينوع، يلعب لاتاك رابيد، يلعب الكونتر اتاك، يلعب لاتاك بلاسي، ووقت يحب يزيد يرجع ويكون كومباكت، يزيد ينتظر، عنده معناها لي بيرفورمانس. معناها فريق ممتاز الحقيقه. صفوان والله الحقيقه انا طامع في اليابان. وليد في كلمه. انا ما نجمش نكون طامع في اليابان، عاشا من عرف قدر. هذه مش واحد تشاؤم، لكن كل شيء جايز في كرة القدم، وما تنجمش تقول باش تخسر ولا باش تربح. لكن الحقيقة يعني كي تشوف اللي زانديس وتشوف الشيء نتاع المنتخب الياباني، الحقيقة نتبع فيه انا، راه باش يكونوا واضحين. وربح ايسلندا يا اخي، مش واحد على الأقل كي يجي باش يحكي على المنتخب يعرف ايش يحكي. المنتخب الهولندي، المنتخب نهاية دور المجموعات لبطولة أفريقيا لأقل من 17 سنة. انتهت المجموعة الخاصة بالمنتخب الجزائري صدارة للمنتخب السنغالي وتأهل. المركز الثاني بالاشتراك مع المركز الثالث الجزائر وغانا، تساووا في النقاط 4 نقاط لكل منهم، وتساووا في الأهداف والأهداف المسجلة وكل شيء. قانون الكاف في هذه الحالة يلجأ إلى العمل بالقرعة. في تاريخ الجزائر مرتين تم القيام بالقرعة، مرة في الفريق الأول في بطولة أفريقيا عام 82، عندها فازت الجزائر بالقرعة، تقريبا كانت مع منتخب السنغال أظن أو منتخب الجزائر، فازت بالجزائر بالقرعة. وللمرة الثانية حاليا في البطولة في منتخب الجزائر لأقل من 17 سنة تقام القرعة وتفوز بها الجزائر مرة أخرى لتتأهل على حساب غانا. هذا التأهل أهلها أيضا إلى التأهل إلى كأس العالم لأقل من 17 سنة. وهذه هي اللي كانت ردة فعل والغضب من الإعلام المغربي حول هذا القرار وحول القرعة التي قرر بها الكاف.